يسر غرفة درب الجنان الدعوية أن تقدم لكم سلسلة دروس شرح لمعة الاعتقاد مع فضيلة الشيخ سامي الخميس. أيضا في درس جديد من دروس شرح لمعة الاعتقاد، وهذا هو الدرس 13 من هذه السلسلة التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون مباركة. وأنبه الأخوة والأخوات أن الشرح من خلال الشرح أو أثناء الشرح سوف أذكر بعض الأسئلة، لأني جمعت ما يقارب 162 أو 163 سؤال على شرح لمعة الاعتقاد، فكل ما مررت على موضع سؤال أثناء الشرح سوف أذكره. بالتالي من لديه مذكرة أو كتاب يتابع منها على ما مضى، ثم بعد ذلك نقيم الإخوة والأخوات في هذا الاختبار الاختياري. أكرر أنه اختياري لمن أراد، ومن أراد أن يكتب الأسئلة ولا يدخل في الاختبار أيضا له ذلك، يستفيد من الأسئلة ويحاول أن يجيب عليها بنفسه من خلال الشرح. وقفنا عند قول المؤلف رحمه الله تعالى: وقوله رضي الله عنهم ورضوا عنه، وقوله سبحانه وتعالى يحبهم ويحبونه، وقوله في الكفار غضب الله عليهم. طبعا هذه الصفات، هناك صفات ترغيب وهناك صفات ترهيب ضمن هذه الآيات، وكذلك قوله اتبعوا ما أسخط الله، وقوله كره الله انبعاثهم. كل هذه الصفات، الرضا، المحبة، السخط، الغضب، الكره، المقت، هذه كلها من الصفات الفعلية لله سبحانه وتعالى. كيف عرفنا أنها صفات فعلية؟ لأنها تابعة للمشيئة، يفعلها الله إذا شاء، وإذا شاء لم يفعلها، يفعلها الله عند وجود سببها أو وقتها، مثل النزول الإلهي في وقت الثلث الأخير من الليل، الغضب عند وجود سببه، الرضا عند وجود سببه، هذه كلها من الصفات الفعلية. لماذا قلنا فعلية؟ لأنها تابعة لمشيئة الله، يفعلها متى شاء، يفعلها أحيانا ولا يفعلها أحيانا، فهذه صفات فعلية. أما الصفات الذاتية فهي الملازمة لله سبحانه وتعالى دائما: الحكمة، العزة، الإرادة، هذه العلو، هذه كلها صفات ملازمة لله سبحانه وتعالى. الصفات الملازمة لله تسمى صفات ذاتية. الصفات التي يفعلها متى شاء هذه صفات فعلية. فالرضا، المحبة، السخط، الغضب، الكره، المقت، هذه كلها صفات فعلية يفعلها سبحانه وتعالى متى شاء عند وجود سببها، وليست ملازمة لله سبحانه وتعالى. لو كانت ملازمة لله قلنا إنها ذاتية، فهي من الصفات الفعلية وليست من الصفات الذاتية. لاحظوا يا إخواني أخوات من حسن ترتيب المؤلف أنه ذكر الآيات التي تتعلق بالترغيب قبل الآيات التي تتعلق بالترهيب، فذكر الرضا ثم المحبة، ثم بعدها ذكر الغضب والكره والسخط. وأيضا من حسن الترتيب أيضا أنه جاء بالترغيب قبل الترهيب، يعني جمع في هذه الآيات بين الترغيب والترهيب، ورتب أيضا فجعل الترغيب قبل الترهيب. وهذه قاعدة ينبغي أن نستعملها حتى في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى ينبغي أن نرغب قبل أن نرهب. الله سبحانه وتعالى ماذا يقول؟ يقول: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. فبدأ بالمغفرة قبل العذاب، وبدأ بالرحمة قبل العذاب. في قول في الحديث: إن الله كتب كتابا فهو عنده فوق العرش، إن رحمتي سبقت غضبي. إن رحمتي، قدم الرحمة قبل الغضب. فهذا يعتبر من باب البداء بالترغيب قبل الترهيب. وهذه قاعدة ينبغي كما قلت أن نستعملها دائما في حياتنا، في تربيتنا، في دعوتنا إلى الله سبحانه وتعالى: الترغيب قبل الترهيب. مع أولادك ترغبهم قبل أن تراهبهم، تستعمل مثلا الجائزة والتحفيز قبل الترهيب والعقاب. قول الله سبحانه وتعالى: رضي الله عنهم ورضوا عنه. الرضا، رضا الله سبحانه وتعالى ومحبته، هذه لمن يستحقها وليست لكل العباد. ولذا
ينبغي أن نقسم الرضا إلى قسمين. الرضا لله سبحانه وتعالى له قسمين. القسم الأول رضا الله عن العامل، وله أدلة سوف نذكرها. القسم الثاني رضا الله عن العمل نفسه. الله سبحانه وتعالى ربما يرضى عن العامل العابد، الشخص نفسه إذا كان متعبدا لله سبحانه وتعالى بعبادة يرضاها الله. والقسم الثاني رضا الله سبحانه وتعالى عن العمل. أنا سوف أذكر الآن أدلة ثم تذكرون من أي القسمين هذه الأقسام. الله سبحانه وتعالى يقول: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. هل هذه الآية من قبيل رضا الله عن العامل أو رضا الله عن العمل نفسه؟ ما الجواب؟ هذه الآية عن العامل تمام، لأنه قال السابقون الأولون ثم قال رضي الله عنهم عن السابقين، عن هؤلاء العاملين. طيب، إن الله يرضى عن العبد، هذا حديث رواه الإمام مسلم، إن الله يرضى عن العبد يأكل الأكلة فيحمده عليها. من أي القسمين؟ رضا الله عن العامل أو عن العمل؟ تمام، عن العمل. إن الله يرضى عن العبد يأكل الأكلة، فإذا الرضا مصب على هذا العمل. الله سبحانه وتعالى يقول: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. من أي القسمين؟ رضا الله عن العامل أو العمل؟ من القسم رضا الله عن العامل، تمام. وهنا أنبه على مسألة قبل أن نغادرها. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يرضى عن العبد يأكل الأكلة هذه، هل المقصود بها الأكلة اللقمة فقط، يعني يحمد الله على كل لقمة يلتقمها، أم المقصود الوجبة الكاملة؟ نقل عن الإمام أحمد رحمه الله تعالى أنه كان يأكل وكلما التقم لقمة حمد الله عليها، كلما التقم لقمة حمد الله عليه. فقيل له في ذلك، سئل عن ذلك فقال: أكل وحمد خير من أكل وسكوت. هذا هو اجتهاده رحمه الله تعالى الإمام أحمد رحمه الله. لكن شيخنا العثيمين رحمه الله يقول: لا شك أن خير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، حتى لو كانت هناك اجتهادات من أئمة معتبرين ويقتدى بهم، لكن الحق أحق أن يتبع، وهدي النبي صلى الله عليه وسلم خير الهدي. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم من سنته أن يحمد الله عند الانتهاء من الأكل تماما، عندما يأكل الأكل وينتهي تماما يحمد الله على ذلك. ولذلك النووي رحمه الله تعالى عندما ذكر هذا الحديث قال: الأكلة هي الغدوة أو العشوة، يعني أكلة الغداء أو أكلة العشاء، يعني الوجبة كاملة، وليس المقصود اللقمة لوحدها، ليست اللقمة. لكن شيخنا نبه على مسألة، وهي إذا كان الشخص في مكان يعني فيه غفلة وفيه كذا، وأراد أن يذكرهم بنعمة الله سبحانه وتعالى، فكلما التقم لقمة قال الحمد لله، من باب التذكير بأنها نعمة من الله سبحانه وتعالى، فيقول: أرجو أن لا يكون في ذلك بأس، أرجو أن لا يكون في ذلك بأس. ولاحظوا معي أيضا فائدة من هذا الحديث، لاحظوا معي: إن الله يرضى عن العبد يأكل الأكلة. الرضا مقابل إيش؟ الرضا مقابل عمل عظيم؟ لا، مقابل عمل يسير جدا وربما نغفل عنه كثيرا. ولذلك من فوائد هذا الحديث أن رضا الله سبحانه وتعالى ربما ينال بالعمل اليسير، لا يلزم أن ينال بالعمل العظيم، وإنما الله سبحانه وتعالى يرضى عن العبد بأعمال يسيرة جدا. وهذا شخص يرفع الأذى مثلا عن الطريق، وهذا شخص يبتسم، وهذا شخص كذا، فهذه أعمال يسيرة يرضى الله سبحانه وتعالى بسببها، فلا نحتقر عملا، لا نحتقر عملا. وهذه امرأة بغي زانية غفر الله لها عندما سقت كلبا، ربما البعض ربما يحتقر هذا الموضوع ولا يرى أن هذا المقابل العظيم مقابل هذا العمل اليسير، مقابل دخول الجنة والغفران
مقابل سقيا كلب. نقول لا نحتقر أي عمل مهما كان. فهنا الله سبحانه وتعالى يرضى عن العبد، فهذا فيه إثبات صفة الرضا لله سبحانه وتعالى. هذا الرضا من الله سبحانه وتعالى له علامات، له أو نقول له أسباب. أسبابه هو أن يأتي العبد العمل الذي يرضاه الله سبحانه وتعالى، هذا هو سببه. طيب، هل هناك علامات لرضا الله سبحانه وتعالى ومحبته للعبد؟ عرفنا أن سبب الرضا هو طاعة الله سبحانه وتعالى، لكن هل هناك علامات يعرف بها العبد أن الله سبحانه وتعالى يحبه، أن الله سبحانه وتعالى رضي عنه؟ نعم، هناك علامات. هذه العلامات عندما يراها العبد يستأنس بها ويفرح بها، وبالتالي تعتبر من المثبتات، لأنها علامة على رضا الله سبحانه وتعالى وأن هذا العبد يسير على صراط مستقيم. منها أن هذا العبد يوفق للزيادة في الخير. إذا وفق العبد على للزيادة في الخير فهذا دليل على أن الله سبحانه وتعالى يحبه وقد رضي عنه. والدليل على هذا: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. الأمر الثاني والعلامة الثانية لرضا الله سبحانه وتعالى ومحبته للعبد التوفيق للتوبة دائما. إن الله يحب التوابين، فالتواب يحبه الله سبحانه وتعالى. فإذا كان الشخص كثير التوبة وكثير الاستغفار هذا دليل على أن الله سبحانه وتعالى يحبه. أيضا من العلامات أن الله سبحانه وتعالى يحفظ العبد ويوفقه للخير. والدليل على هذا الحديث القدسي: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. طيب، ما هي علامات هذه المحبة وآثار هذه المحبة؟ فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن استعاذني لأعيذنه، ولئن سألني لأعطينه. كل هذا آثار لمحبة الله سبحانه وتعالى لهذا العبد، عندما قال حتى أحبه، يكثر من النوافل حتى أحبه. فإذا أحببته ما هي هذه الآثار؟ هي ما ذكرنا. ومن العلامات محبة المؤمنين لهذا العبد، هذه من العلامات على محبة الله سبحانه وتعالى لهذا العبد. هذه العلامة عليها دليل ربما تعرفون: إن الله ينادي جبريل إني أحب فلانا فأحبه، فينادي جبريل لأهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبوه، ثم ينزل ويوضع له القبول في الأرض فلا يراه عبد صالح إلا أحبه. فهذه من علامات محبة الله سبحانه وتعالى لعبده. هنا أنبه: ما معنى الرضا؟ ما معنى المحبة؟ ما معنى الغضب؟ ما معنى السخط؟ ما معنى الكره؟ بعض الناس ربما يعرفها بتعريفات، مثل أن يقول المحبة هي ميل القلب إلى المحبوب، الغضب المقصود به انتفاخ الأوداد واحمرار العينين وكذا. هذا في اللغة طبعا، وليس المقصود به أن نعرف غضب الله سبحانه وتعالى، وإنما المقصود باللغة. لكن ابن القيم رحمه الله تعالى يقول: الصحيح أن هذه الأمور التي ذكرت ميل القلب إلى المحبوب وانتفاخ الأوداد وكذا، السؤال هو: ما علامات محبة الله للعبد ورضاه عنه؟ السؤال الذي يليه هو: من أي الصفات تعتبر الصفات التالية؟ الرضا، الغضب، المحبة، السخط. من أي صفات تعتبر الصفات التالية؟ الرضا، الغضب، المحبة، السخط. السؤال الذي قبله قال الله رضي الله عنهم، ما علامات محبة الله للعبد ورضاه عنه؟ طيب، السؤال الثالث على هذه النقاط التي تكلمنا عنها: رضا الله تعالى ينقسم قسمين، وعليها أمثلة من القرآن والسنة. اذكر القسمين وأمثلتهما. القسمان هما رضا الله عن العامل ورضا الله عن العمل، وذكرنا الأمثلة على ذلك.
قول الله سبحانه وتعالى يحبهم ويحبونه، يحبهم ويحبونه، هذا أيضا فيه إثبات صفة المحبة لله سبحانه وتعالى عند وجود مقتضيها وعند وجود سببها. إذن فالميزان الإلهي لمحبة الله سبحانه وتعالى للعبد ورضاه عنه هو فضل العمل وفضل العامل، فضل العمل وفضل العامل. ولذلك نذكر سؤالا جديدا ألا وهو: ما الميزان الإلهي لمحبة الله للعبد؟ ما هو الميزان الإلهي؟ الميزان الإلهي هو فضل العامل لأنه مطيع لله سبحانه وتعالى، وفضل العمل لأن الله سبحانه وتعالى يرضى شرعه ويرضى. طيب، إذا نقول يا أخوان، عندما نقول الميزان الإلهي وفضل العامل عند الله سبحانه وتعالى ومحبة الله سبحانه وتعالى للعامل وفضل العمل، هنا نقول العبرة في هذا الموضوع ليست في أن تحب الله سبحانه وتعالى، وإنما العبرة أن يحبك الله سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأن بعض الناس ربما يدعي محبة الله لكنه يعصيه، فالعبرة أن يحبك الله وليست العبرة أن تحب الله. إذا أحبك الله جزمنا جزما أن الله سبحانه وتعالى إذا أحبك الله جزمنا جزما أن محبتك لله محبة حقيقية، فدعوى المحبة لله سبحانه وتعالى ربما تكون كاذبة، ولكن إذا أحب الله عبدا كما قلنا جزمنا أنه يحب الله سبحانه وتعالى، ولذلك وفق لفعل ما يحبه الله سبحانه وتعالى. استنبط بعض العلماء من قول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه، لاحظوا معي تأملوها، من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. استنبط بعض العلماء من هذه الآية فائدة عظيمة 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 جدا، وهي أن الذي يحبه الله والله سبحانه وتعالى يحبه، أن الذي يحبه الله ويحب الله، أن الذي يحبه الله وهو يحب الله لا يرتد عن دينه. هذا مبتغى الصالحين والعارفين لله سبحانه وتعالى، أن الله يثبتهم ولا يرتدوا مهما كانت مكانتهم، مهما كان علمهم وعبادتهم. النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول؟ يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فهذه هي الفائدة، أن الله إذا أحب عبدا وهذا العبد أحب الله فإنه الصفات، كل هذه الصفات حق على ظاهرها ولا يجوز تأويلها إلى معاني أخرى تخالف هذا الظاهر. أيضا الغضب والسخط والكره أيضا له ميزان إلهي، فغضب الله سبحانه وتعالى لا يخرجه عن الحكمة. إذا غضب العبد ربما يخرج عن الحكمة، وإذا غضب العبد ربما يخرج عن العدل إلى الظلم فيظلم ويخالف الحكمة. ولكن غضب الله سبحانه وتعالى وسخطه وكرهه لا يخرجه لغير الحكمة ولا يخرجه من العدل إلى الظلم كالناس. فالله سبحانه وتعالى لا يظلم أحدا. ولاحظوا معي الآية: ولا يظلم ربك أحدا، إن الله لا يظلم مثقال ذرة. نقف عند قوله ولا يظلم ربك أحدا. هل الكافر داخل في هذه الآية؟ سؤال: هل الكافر داخل في قوله ولا يظلم ربك أحدا يعني أن الله لم يظلمه؟ الجواب نعم. لكن إذا جاءنا واحد ويناقشنا يقول: كيف أدخلتموه؟ أقنعوني، أثبتوا لي من هذه الآية أن الكافر داخل في قوله أحدا، وهو داخل في عدم ظلم الله سبحانه وتعالى له. يلا يا أخوان، هذا يبين لنا أهمية أصول الفقه. من عنده معرفة بأصول الفقه سوف يجيب مباشرة بلا تردد. وهذه القاعدة تمام. طيب، جيد. الدعوة تجمعنا الجواب أحدا نكرة تشمل كل أحد. تمام. طيب، نريد أن نكمل هذه القاعدة. أحدا نكرة جاءت في سياق إيش؟ ولا في سياق النفي. تمام.
نكرة في سياق النفي تدل على العموم. نكرة أحدا في سياق النفي ولا يظلم، هذا نفي، وأحدا نكرة، فنكرة جاءت في سياق النفي تدل على العموم، فالكافر داخل في هذا العموم. فإذا من عدل الله سبحانه وتعالى أنه لا يظلم الكافر، وهذا العدل الإلهي حتى مع الكافر له دلائل وله علامات وله أدلة، منها أن الله سبحانه وتعالى يجيب دعوته وهو مضطر، وعلى هذا أدلة. يجيب دعوة الكافر عندما يكون مضطر، فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم من البر، من هم؟ فلما نجاهم من البر إذا هم يشركون، إذا هم مشركين، ومع ذلك أجابهم الله سبحانه وتعالى عندما كانوا مضطرين. أما يجيب المضطر إذا دعاه، أيضا الكافر داخل في هذا الأمر. ومن علامات ودلائل أن عدل الله سبحانه وتعالى مع الكافر أنه يقبل دعوته إذا كان مظلوما، إذا كان مظلوما. واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب، وكلمة المظلوم عامة. أيضا من دلائل عدل الله سبحانه وتعالى حتى مع الكافر أن الله يجازيه بأعماله الحسنة في الدنيا فقط، يجازيه بأعماله الحسنة في الدنيا، أما في الآخرة فلا يجازيه بها. إذا عمل عملا حسنا فإن الله سبحانه وتعالى يجازيه في الدنيا. وما الدليل على هذا؟ ما الدليل على أن الكافر إذا عمل إحسانا تصدق على فلان أو مثلا أحسن لفلان أو ليتامى أو كذا فإنه يجازى على هذا في الدنيا، وهذا من عدل الله. ما الدليل؟ من كان يريد الدنيا من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها إيش؟ نوفي إليهم أعمالهم فيها، يعني في الدنيا، وهم فيها لا يظلمون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. إذن الله سبحانه وتعالى يجازيهم بها في الدنيا. أسلمت على ما أسلفت من خير، أسلمت على ما سلف من خير، قاله النبي صلى الله عليه وسلم لأحد الصحابة، تمام. هذا دليل أيضا على أن الذي يسلم وكانت له أعمال صالحة وهو في حال الكفر فإن من رحمة الله وفضله وعدله أيضا أن هذه الأعمال الحسنة التي فعلت في حال الكفر يجازيه بها وتحسب له حسنات بعد إسلامه، إذن تحسب في رصيده. أما في الآخرة فلا يجازى بها، وإنما يجازى بها في الدنيا. كما أن الرضا والمحبة تكون للعمل وتكون للعامل، كذلك الغضب والكره والسخط أيضا تكون للعمل وتكون للعامل، وهذه سوف نختم بها الدرس. مثال الكره والغضب والسخط على العمل قول الله سبحانه وتعالى ولكن كره الله انبعاثهم. إذن المكروه هنا هو العمل وهو انبعاثهم. وأيضا مثال على كره الله سبحانه وتعالى أو بغضه للعامل قول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله إذا أبغض عبدا نادى جبريل إني أبغض فلانا فأبغضه، فيبغضه جبريل ثم ينادي في أهل السماء ثم يوضع له الرفض وعدم القبول والبغض في الأرض. وهذا الحديث تعرفونه وقد ذكرناه قبل قليل. فليس البغض هنا والسخط والكره لمجرد أنه فلان ابن فلان، لا، وإنما لأجل عمله، بسبب عمله بلا شك. أقف هنا، لكن سوف أختم بأسئلة لم نذكرها قبل قليل. آخر سؤال كتبناه أو ذكرناه هو ما الميزان الإلهي لمحبة الله سبحانه وتعالى للعبد؟ بعد هذا السؤال سؤال آخر وهو وما يظلم ربك أحدا. كيف نستدل بهذه الآية من ناحية أصولية على أن الظلم لا يمكن وقوعه من الله حتى على الكافر؟ أعيد،
ولا يظلم ربك أحدا. كيف نستدل بهذه الآية من ناحية أصولية على أن الظلم لا يمكن وقوعه من الله حتى على الكافر؟ طيب، السؤال الذي يليه: اذكر بعض الدلائل التي تدل على عدل الله مع الكافر. اذكر بعض الدلائل التي تدل على عدل الله مع الكافر. السؤال قبل الأخير: البغض والكره من الله قد يقع على العمل وقد يقع على العامل، وهناك أدلة من القرآن والسنة تدل على ذلك. اذكر أمثلة على ذلك. آخر سؤال: ما أعلى درجات الغضب؟ هذه الأسئلة التي سوف يكون عليها الاختبار لمن أراد أن يختبر مع الإخوة والأخوات، يعني بعد فترة، بعد ما نمضي مثلا درسين أو 3 أو 4، بعد هذا نجري سؤال أو أسئلة واختبار على ما مضى. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بهذا. أقف هنا وألتقيكم إن شاء الله سبحانه وتعالى في الأسبوع القادم في مثل هذا اليوم وهذا الوقت. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما قلنا. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.